کی می شود که قسمت من کربلا کنیم. آرزومندان کربلا آقایشان را صدا بزنم یا ابن الحسن یا ابن الحسن. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أسألك برحمتك التي وسعت كل شيء وبقوتك التي غيرت بها كل شيء وخضع لها كل شيء وظل لها كل شيء وبجبروتك التي غلبت بها كل شيء وبعزتك التي لا يقوم لها شيء وبعظمتك التي ملأت كل شيء وبسلطانك الذي على كل شيء وبوجهك الباقي بعد فناء كل شيء وبأسمائك التي ملأت أركان كل شيء وبعلمك الذي أحاط بكل شيء وبنور وجهك الذي أضاء له كل شيء. يا نور يا قدوس يا نور يا أول الأولين ويا آخر الآخرين. اللهم اغفر لي الذنوب التي تحت كل سن. اللهم اغفر لي الذنوب التي تنزل النقم. اللهم اغفر لي الذنوب التي تغير النعم. اللهم اغفر لي الذنوب التي تهمس الدعاء. اللهم اغفر لي الذنوب التي تنزل الملام. اللهم اغفر لي كل ذنب أذنبته وكل خطيئة أخطأته. اللهم إني أتقرب إليك بذكرك وأستشفع بك إلى نفسي وأسألك بجودك متواضعا. اللهم أسألك سؤالا قد اشتد فاقته وأنزل بك عند الشدائد حاجته وعظم فيما عندك رغبته. اللهم عظم سلطانك وعلى مكانك وخفي مكرك وظهر أمرك وغلب قهرك وجرت قدرتك ولا يمكن الفرار من حكومتك. اللهم لا أجد لذنوبي غافرا ولا لقبائحي ساترا ولا لشيء من عملي القبيح بالحسن مبدلا غيرك. لا إله إلا أنت سبحانك وبحمدك. ظلمت نفسي
ظلمت نفسي همه با هم ظلمت نفسي ظلمت نفسي وتجرأت بجهلي وسكنت إلى قديم ذكرك لي ومنك علي اللهم مولاي كم من قبيح سترته وكم من فاضح من البلاء نقلته وكم من عثار وقيته وكم من مكروه دفعته وكم من ثناء جميل لست أهلا له نشرته اللهم عظم بلائي وأفرط بي سوء حالي وقصرت بي أعمالي وقعدت بي أغلالي وحبسني عن نافعي بعد أملي وخدعتني الدنيا بغرورها ونفسي بجنايتها ومثالي يا سيدي فأسألك بعزتك ألا يحجب عن دعائي سوء عملي وفعالي ولا تفضحني بخفي من تلات علي من سري ولا تعجلني بالعقوبة على ما عملته في خلواتي من سوء فعلي وإساءتي ودوام تفريطي وجهالتي وكثرة شهواتي وغفلتي وكن اللهم بعزتك لي في كل الأحوال رؤوفا وعلي في جميع الأمور عطوفا إلهي وربي من لي غيرك إلهي وربي أسأل كشف ظني والنظر في أمري إلهي ومولاي أجريت علي حكما اتبعت فيه هوى نفسي ولم نعترز فيه من تزيين عدوي فغرني بما أغوى فأسعده على ذلك القضاء فتجاوزت بما جرى علي من ذلك بعض حدودهم وخالفت بعض أوامرهم فلك الحمد علي في جميع ذلك ولا حجة في لي فيما جرى علي في غضب وألزمني حكمك وبلاء وقد أتيتك يا إلهي بعد تقصيري وإسرافي على نفسي معتذرا نادما منكسرا مستقيلا مستغفرا منيبا مقرا مذعنا معترفا لا أجد مفرا مما كان مني ولا مفزعا نتوجه إليه في أمري غير قبولك عذري وإدخالك إياي في سعة رحمتك اللهم فاقبل عذري وارحم شدة ضري وفكني من شر وطاعي يا رب ارحم ضعف بدني يا رب ارحم ضعف بدني ضعف بدني
ورقة جلدي ودقة عظمي يا من بدا خلقي وذكري وتربيتي وبري وتغذيتي، هبني لابتداء كرمك والصالح برك بي يا إلهي وسيدي وربي. أتراك معذبي بنارك بعد توحيدك وبعد ما انطوى عليه قلبي من معرفتك، ولهج به لساني من ذكرك، واعتقده ضميري من حبك، وبعد صدق اعترافي ودعائي خاضعا لربوبيتك. هيهات أنت أكرم من أن تزيع من ربيته، أو تبعد من أدنيته، أو تشرد من آويته، أو تسلم إلى البلاء من كفيته ورحمته. وليت شعري يا سيدي وإلهي ومولاي أتسلط النار على وجوه خرت لعظمتك ساجدة، وعلى ألسن نطقت بتوحيدك صادقة وبشكرك مودحة، وعلى قلوب اعترفت بإلهيتك محققة، وعلى ضمائر حوت من العلم بك حتى صارت خاشية، وعلى جوارح سعت إلى أوطان تعبدك طائية، وأشارت باستغفارك مذعنة. ما هكذا الظن بك ولا أخبرنا بفضلك يا كريم يا رب، يا كريم يا كريم يا رب، يا كريم يا رب. وأنت تعلم ضعفي عن قليل من بلاء الدنيا وعقوباتها وما يجري فيها من المكاره على أهلها، على أن ذلك بلاء مكروه قليل مكثه يسير بقاؤه قصير مدته، فكيف احتمالي لبلاء الآخرة وجليل وقوع المكاره فيها، وهو بلاء تطول مدته ويدوم مقامه ولا يخفف عن أهله، لأنه لا يكون إلا عن غضبك وانتقامك وسخطك، وهذا ما لا تكون له السماوات والأرض. يا سيدي فكيف لي وأنا عبدك الضعيف الضليل الحقير المسكين المستكين؟ يا إلهي وربي وسيدي ومولاي، لأي الأمور عليك أشكو، ولما منها أزج وأبكي، لأليم العذاب وشدته أم لطول البلاء ومدته؟ فلئن سيرتني للعقوبات مع أعضائك وجمعت بيني وبين أهل بلائك وفرقت بيني وبين أحبائك وأوليائك، فهبني يا إلهي وسيدي ومولاي وربي. صبرت على عذابك فكيف أصبر على فراقك؟ وهبني يا إلهي. صبرت على حرق نارك فكيف أصبر عن النظر إلى كرامتك؟ عن كيف أسكن في النار والجوع عفوك؟ وبعزتك يا سيدي ومولاي أقسم صادقا لئن تركتني ناطقا لأزجن عليك بين أهلها،
زجيج الآملين، ولا أصرخن عليك صراخ المستصرخين، ولا أبكين عليك بكاء الفاقدين، ولا أنادينك أين كنت يا ولي المؤمنين، يا غاية آمال العارفين، يا غياث المستغيثين، يا غياث المستغيثين، يا غياث المستغيثين، يا حبيب قلوب الصادقين، ويا إله العالمين، أفتراك سبحانك يا إلهي وبحمدك تسمع فيها صوت عبد مسلم سجن فيها بمخالفته، وذاك طعم عذابها بمعصيته، ومبس بين أطباقها بجرمه وجريمته، ويزج عليك زجيج مؤمل لرحمتك، ويناديك باللسان أهل توحيده، ويتوسل عليك بربوبيته. يا مولاي، فكيف يبقى في العذاب ويرجو ما سلف من حلمك؟ عن كيف تهلمه النار ويأمل فضلك ورحمتك؟ أم كيف يحرق لهيبها وأنت تسمع صوته وترى مكان؟ أم كيف يشتمل عليه زفيرها وأنت تعلم ضعفا؟ أم كيف يتقلقل بين أطباقها وأنت تعلم صدقا؟ أم كيف تزجره زمانيتها وهو يناديك يا رب؟ أم كيف يرجو فضلك في يتكه منها فتتركه فيها؟ هيهات ما ذلك الظن بك، ولا المعروف من فضلك، ولا مشبع لما أعملت به الموحدين من برك وإحسانك. فباليقين أكتو لولا ما حكمت به من تهذيب جاحدي، وكزيد به من إخلاد معاندي، لجعلت النار كلها بردا وسلاما، وما كان لأحد فيها مقرا ولا مقام، لكنك تقدست أسماء أقسمت أن تملها من الكافرين من الجنة والناس أجمعين، وأن تخلد في المعاند، وأن تجل ثناؤك. قلت مبتدئا وتطولت بالإنعام متكرما، أفمن كان مؤمنا كمن كان فاسقا لا يستوون. إلهي وسيدي، فأسألك بالقدرة التي قدرتها وبالقضية التي حكمتها وغلبت من عليه أجريتها، أن تهب لي في هذه الليلة وفي هذه الساعة كل جرم أجرمته وكل ذنب أذنبته وكل قبيح أسررته وكل جهل عملته كتمته أو أعلنته أخفيته أو أظهرته، وكل سيئة أمرت بإثباتها الكرام الكاتبين الذين وكلتهم بحفظ ما يكون مني، وجعلتهم شهودا علي من جوارحي، وكنت أنت الرقيب علي من ورائهم والشاهد لما خفي عنهم، وبرحمتك أخفيت وبفضلك سترت، وأن توفر حظي من كل خير أنزلت أو إحسان فضلت أو بر نشرت أو رزق بسطت أو ذنب تغفره أو خطأ تستره يا ربي
یا ربی یا ربی یا الهی و سیدی و مولای و مالک ربی یا من بیده ناصیتی یا علیما بذلی و مسکنتی یا خبیرا بفقری و فقرتی یا رب یا رب یا رب یا رب أسألك بعمرك وقدسك وأعظم صفاتك وأسمائك أن تجعل أوقاتي من الليل والنهار بذكرك معمورا وبخدمتك موصولا وأعمالي عندك مقبولا حتى تكون أعمالي وأورادي كلها وردا واحدا وحالي في خدمتك سرمدا يا سيدي يا من علي معولي يا من إلي شكوت أهوالي يا ربي خدمتك جواني واشتد على العزيمة جواني وهب لي الجد في خشيتك والدوام في الاتصال بخدمتك حتى أسرع إليك في ميادين السابقين وأسرع إليك في البارزين واشتاق إلى قربك في المشتاقين وأدنو منك دنو المخلصين وأخافك مخافة المؤمنين وأجتمع في جوارك مع المؤمنين اللهم ومن أرادني بسوء الفارق ومن كادني فكر واجعلني من أحسن عبيدك نسيبا عندك وأقربهم منزلة منك وأخصهم زلفة لديك فإنه لا ينال ذلك إلا بفضلك وجدني بجودك واعطف علي بمجدك واحفظني برحمتك واجعل لساني بذكرك لهجا وقلبي بحبك متيما ومن علي بحسن إجابتك وأغني أثرتي واغفر زلتي فإنك غزيت على عبادك بعبادتك وأمرتهم بدعائك وزمنت لهم الإجابة فإليك يا رب نسمت وجهي وإليك يا رب مددت يدي فبعزتك استجب لي دعائي وبلغني مناي ولا تغتى من فضلك رجائي واكفني شر الجن والإنس من أعدائي يا سريع الرضا يا سريع الرضا خدایا از کنار خانه
آمدیم صدا را بلند کردیم بهترین مکان دنیا شب جمعه خودت دعوت کردید رسم نیست ما را دعوت کنید برگردونید خدایا تو را قسم میدیم به مظلومیت فاطمه الزهرا سلام الله علیها ما کسی را نداشتیم جز تو دستا را بالا آوردیم بجز دعا هیچ ابزاری نداریم و جز گریه هیچ چاره نداریم خدایا خودت دعوت کردی بیاین زیارت خانه و الان آمدیم هرچه در توان داشتیم به خرج آوردیم که از اینجا دست خالی بر نگردیم خدایا این سفرمون آخر سفر قرار نده ما را توفیق بده که به این زیارت دوباره نائل بیاییم دوباره توفیق بده که کنار خانه خدا این کلام امیر المؤمنین را تلاوت کنیم خدا آمدیم این کلام امیر المؤمنین دعای کمیل را از مکانی میخوانیم که چندین بار مولا امیر المؤمنین همین دعا را از همین مکان خوان یک جمله دعای کمیل قیمتی است و ارزش داره از کدوم جمله بگیم مولا میگه خدایا به من رزق دادید توانایی دادید گناهان ما را پوشاندید خطا روی خطای ما پرده انداختید ما چه کار کردیم خطا کردیم معصیت کردیم گناه از ما سر زده ما این گناه ما مانع نشد که شما نعمت را از ما قطع کنید خدایا اینجا این جوانان تشریف دارند ما را مورد عنایت قرار بده مورد استغفار قرار بده اموات ما را بخش و بیامرز کسانی که التماس دعا گفتن از اونا هم بپذیر خدایا ما ناتوان بودیم بلد نبودیم چجوری با شما حرف بزنیم آمدیم کلام امیر المؤمنین را واسطه قرار دادیم یا سریع الرضا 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 اغفر لمن لا يملك إلا الدعاء فإنك فعال لما تشاء يا من اسمه دواء وذكره شفاء يا من اسمه دواء وذكره شفاء وطاعته غناء من رأس مالي الرجاء وسلاه البكاء يا سامع النعم يا دافع النقم يا نور المستوحشين في الظلام يا عالما لا يعلم صل على محمد وآل محمد وافعل بي ما أنت أهله وصلى الله على رسوله والأئمة الميامين من آله وسلم تسليما كثيرا یا
علیم و یا علیم و یا غفور و یا رحیم. یا الله این عبادت مختصر از ما بپذیر، اموات ما رو ببخش و بیامرز، قرآن مورد عنایت قرار بده، قبرهایشون رو منور بگردان، منازلشون آسان بگردان. یا الله این سفر ما آمدیم، سفر را پشت سر گذاشتیم، مدینه بودیم، مکه اعمال بجا آوردیم، اگر خطای از ما سر زده باشه معاف بدار. خدایا ما نادان هستیم، ناچیز هستیم و ممکنه خیلی از چیزا از ما سر بزنه و از جز نفهمی چیزی دیگر نبود. شما خدایا بخشش دارید، غفران داری، ما را بخشش قرار بده. خدایا در غیب خزانه‌ات کسی هیچ کمبودی وجود نداره، کسی را عطا کنید، هیچ کس نمیتونه مانع بشه. حاضرین را عطا کن، مورد عنایت قرار بده، به رزق و روزی بیفزا. یا الله به بچه اولاد ما هم توفیق بده ایرا بیان. یا الله به اونم توفیق ده که فرهنگ اهل بیت را برای خودشون انتخاب کنن. یا الله به ما توفیق ده بچه‌مون رو خوب تربیت کنیم. یا الله تو غفور رحیم هستی، رحمان رحیم. این دوستان بزرگواران خانما در ایران پیسه خرج کردن، پول خرج کردن، از اینا بپذیر. یا الله تو اینا را اجر عنایت بفرما. زحمت کشیدن، مشکلات سفر را پشت سر گذاشتن، یا الله در مقابل این مشکلات اجر عنایت بفرما. یا الله گذشته سفر ما به عنایت تو به خوبی به اتمام رسید، باقی مانده سفر را هم با خیر و عافیت به منزل برسان. یا الله حاضرین جمع خیلی از حاجتات تو دلشون دارن، به زبان نمیتونن بیان، شما از دل ما با خبر هستید. حاجتای اندرونی ما را، دلی ما را مورد پذیرش قرار بده، مورد حاجت روائی قرار بده. یا الله تو غفور رحیم هستی. کسانی که التماس دعا گفتن نتونستن این سفر بیان، از اونها هم بپذیر. اموات ما را که آرزو داشتن به سفر بیان ولی به آرزوش نرسیدن، از دنیا رفتن، از اونها هم بپذیر. یا الله تو غفور رحیم هستی، رحمان و رحیم هستی. ما را توفیق بده که به ایمانک بار بار بیایم. یا الله به ما توفیق بده که این اماکن را بیایم زیارت کنیم، مناسک بجا بیاریم. به ما توفیق بده که حج واجب بجا بیاریم. به ما توفیق بده که اسبابی فراهم بشه که بتونیم امسال یا سال آینده حج واجب را بجا بیاریم و حج واجب را گونه بجا بیاریم که اهل بیت علیهم السلام بجا آورده بودند. یا الله تو غفور رحیم هستی، رحمان و رحیم هستی. یا الله عبادت ما ناچیز هستش در مقابل عظمتت. یا الله گناهان ما زیاده، عبادت ما کمه، ولی گناهان ما در مقابل عظمتت رحمت زیاد نیست. ما را مورد رحمت قرار بده. ربنا آتنا فی الدنیا حسنه و فی الاخره حسنه و قنا عذاب النار. الفاتحه مع الاخلاص والسلام. اللهم صل على محمد وآل محمد. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم